ما عندنا حد. هو في حد عايز يحتفل معانا؟ هتعملي ايه في الفالنتاين؟ هي شاطرة في البلد ولا ايه؟ ده عشر حد يسالني عن الزفت ده. بصراحة انا ما بحتفل بفالنتاين، انا مجوزه، بس ما عنا اياه مثل انه يوم يعني special، عنا اياه يوم مثل اي ايام. واه استغفر الله العظيم. بحب عيد الفالنتاين، بس انا وجوزي، جوزي ما كتير بحب الاحتفالات، بيقول لي انه ليش بدي انطر هيدا اليوم لارجع عيد وجيب لك ورده، فيني كل يوم اعطيكي ورده. عايزه ورده يا ابراهيم خالص. ما عندنا حد. هو في حد عايز يحتفل معانا؟ اللهم خد مننا وديهم. طيب لو انت single هتختاري مين من المشاهير تتجوزيه؟ يعني بصراحة كان بدي اقول لك اسم، بس انه ما عندي، فاكيد بختار جوزي يعني. And the Oscar goes to سهلة، دريك. I don't like any of you. ديفيد بيكهام. يا شبه. No, I don't. هلا انا كثير بحب رامي عياش. يعني تحسيه قريب. الحمد لله. طب هديه فاكراها قوي ما تنساهاش؟ اي شيء، اي هديه بتجيني من شخص special ما بنساها وبحتفظ فيها، وحتى لو هي هدية يمكن أنا ما كتير حبيتها أو ما كتير to my taste أو شيء، بحتفظ فيها. لا جبت لحد ولا حد جاب لي. مش عم يخطر على بالي هلا. يمكن ايه عزمني على سوشي، بيعرفني كتير بحبه. ايه الفالنتين ده؟